وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم الله الله. أنا أطلب الإعادة. إعادة لو سمحت. جميل لو سمحت. كمان الله شيء علي أكبر يا وردي. نعم كمان يعني محمد عمران بخونيت. لا حميد. وإذا علي أكبر. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.